الله يساعدك حبيبي. حبيبي، الولد جاي علي يريد يطلع تهريب. والله تريد تطلع تهريب؟ انت وين بيتكم؟ وين بيتكم؟ بالسماوة. وراي. والله التركية. شو تسوي؟ نطلع لألمانيا إن شاء الله. لألمانيا؟ إيه. شو تسوي يعني؟ صدق صراحة، سولفنا يعني صراحة. نروح لغادي نعيش، نشوف طبيعة. عيشتك هنا معايش؟ هنا. إيه. ميت أنا. اساس قد راح تاخذ؟ قد يعني يطلعونك تهريب؟ فلوس؟ ايه. يعني 20 ورقة. 20 ورقة، اعطيني ورقتين. إيه. وناقص على عرضا ما طلعك تهريب. لا. هسه. حشاك حشاك. يلا. منين تعطيك اياها؟ هسه تعطيني. منين تطلعني؟ اطلع اوديك للرماد، اخليهم يجون دين دينك وربك انت مال تهريب، ظل هناك الترطع واسكت، غير لا تعرف انجليزي، لا تعرف طرقعت الله، كل شيء ودوني عليك تقعد هنا ولا ساعة. يعني اظل يم زليخة؟ عوف زليخة هسه على صفحة. شو عندك رايح انت؟ شو عندك رايح؟ عوف تليفونك، ما ترد، ما ترد. دوقف. ما ترد، ما ترد. والله ما ترد. صاحبي ظن راح صعد بالطيارة. والله ما ترد، بعد وقت والله، تعال قدام. اقعد، اقعد. جاي نسولف وياك؟ هسه غير يعوف التليفون. عوف. طيب طرف. هذه وسام والعباس وسام، نفس وسام هذا. عوف وسام، عوف هذا من تليفون دقوا عليه. شو سويت تطلع تهريب؟ صراحة والله على الشر. والله خالي اريد اروح لهناك، اشوف الطبيعة، اشوف الحياة. شنو هنا طبيعة؟ هنا جت عندنا وطرطيعه وظل هنا، شنو؟ لا. طبيعة شنو؟ ملينا من الجد. لا دي تروح ترقص. ها؟ عود. شو هو اريد ارقص، شو اسوي؟ اي شو اسوي؟ والله يدورون نسوان، ايش احسن بيك من انت؟ العراق؟ العراق هناك- ماك احسن من عندنا. زين هالصبايا البنات اللي لا تعرفون بالعراق شو يسوون؟ صبايا؟ ايه؟ يعني انت صبايا، اكو واحد يعوف الوجه هذا الفريح، اكو واحد يعوف الوجه هذا. اي قال له هسه هذا من طفله خاص وانا بنيه وطلع له صورة غير اكثر بدينه. بروح العباس، بروح العباس. اقف اقف، يعني اقف داقف، جاي نسولف وياك. يعني هسه انا بنيه بس علي ويفتح لي هذا يطلع مخلي صوره ولد تركي لو هاي ما اعرف شنو ويبوع على هذا وجهه، غير اقول له عن دينك كذا الطفل بعد. سوي حظر. روح عم، روح روح التهريب، روح روح هناك الخالة لعمتنا، لعمتك شو اسمها؟ ها حبيبي، صدق والله تيجي تروح؟ اعطينا وسام احكي وياه انا.